ماشي. الحمد لله. يرحمك الله، يرحمنا ويرحمكم الله، ويهدينا ويهديكم ويصلح بالكم إن شاء الله. الحين بسألك بس، إيه رايح الحين أنت؟ شكلك معك نشرة أخبار أو معك موعد، يعني طالع كذا أنيق شوي، أنت والسماعة اللي على راسك دي. ما ضيقتك إلا السماعة اللي فوق راسي. لا ولا ضيقتني ولا شيء، بس أنا استغربت يعني بس بلبسك هذا وطالع. الحين وين؟ ما جاوبتني على السؤال، أنت الحين وين رايح؟ أنت مجنون؟ ما عندك عقل؟ إيش فيك؟ لا والله بس أنت تحب البعسسة. دق دق دق، أنا تهرب من السؤال وأنت تبحث. يا أخي ما أبغى أرد عليك، ما أنا قايل لك وين رايح. يا أخي أنت تعصب بي وتنرفز بي. يا أخي الله معك، روح يا أخي اقطع علاقتك مني. ضحكتني. الله معك.